ألو، يا صاحبي، أنا عارف إن النهاردة الخميس ذاك تخرج. ماشي ماشي، أشوف كده. بابا بابا ولا انت بتعمل ايه هنا يا باشا؟ يا باشا احنا كنا بنصور سيلفي بس يا باشا. العيال دي شكلها غريب، اللي مطلعهم هنا مسألهم كده اشوفهم فيهم ايه. ولا مصر تبقى لك ايه؟ تبقى ام يا باشا. وانت مصر تبقى لك ايه؟ تبقى موريس يا باشا. موريس؟ موريس؟ مش انت اللي قلت يا عم ماشي مالي؟ شربيني يلا، تعالى يا باشا يا باشا يا باشا يا باشا يا باشا. يلا يلا. يلا بقى خلاص الفيلم خلص.